بسم الله الرحمن الرحيم. يا كافي الأمراض، يا شافي الأمراض، يا مفيد يا ودود يا مسبب الأسباب، يا حل المشكلات، يا رفيع يا منيع يا مسبب الأسباب، يا حل المشكلات، يا حليم يا كريم يا مسبب الأسباب، يا حل المشكلات، يا كافي الأمراض، يا كافي الأمراض، يا شافي الأمراض، يا حنان يا منان يا مسبب الأسباب، يا حل المشكلات، يا بعيد يا قريب يا مسبب الأسباب، يا حل المشكلات، يا وكيل يا كفيل يا مسبب الأسباب، يا حل المشكلات، يا كافي الأمراض، يا شافي الأمراض، يا حكيم يا قديم يا مسبب الأسباب، يا حل المشكلات، يا مقيل يا منيل يا مسبب الأسباب، يا حل المشكلات، يا سلام يا مؤمن يا مسبب الأسباب، يا حل المشكلات. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي. لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي وأنت خير الغافرين، وارحمني وأنت خير الراحمين، واعف عني وأنت خير العافين، وارزقني وأنت خير الرازقين، وافضل علي وأنت خير المفضلين، وتوفني مسلما وألحقني بالصالحين، ولا تخزني يوم القيامة يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون. يا ولي المؤمنين. الله لا إله إلا هو، يا مفرج يا ناصر حسبي الله لا إله إلا هو. يا هادي يا بادي حسبي الله لا إله إلا هو. يا ظاهر يا باطن حسبي الله لا إله إلا هو.
يا كبير يا متكبر حسبي الله لا إله إلا هو يا جبار يا متكبر حسبي الله لا إله إلا هو يا ودود يا معبود حسبي الله لا إله إلا هو يا مجيب يا رقيب حسبي الله لا إله إلا هو يا وكيل يا كفيل حسبي الله لا إله إلا هو يا قاضي يا عادل حسبي الله لا إله إلا هو يا فاصل يا واصل حسبي الله لا إله إلا هو يا نفاح يا مرتاح حسبي الله لا إله إلا هو يا باعث يا وارث حسبي الله لا إله إلا هو يا أواب يا وهاب حسبي الله لا إله إلا هو يا حي يا قيوم شكرك أستغيث يا حي يا قيوم شكرك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا يا الله يا الله يا الله أسألك بحق من حقه عليك عظيم أن تصلي على محمد وآل محمد وأن ترزقني العمل بما علمتني من معرفة حقك وأن تبسط علي ما حضرت من رزقك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما سبحان الغني الرحمن يا واحد يا أحد يا مسبب الأسباب يا عفو يا غفور يا
مسبب الأسباب. يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب. سبحان الغني الرحمن. يا تواب يا أواب يا مسبب الأسباب. يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب. يا بصير يا ظهير يا مسبب الأسباب. سبحان الغني الرحمن. يا قادر يا مقتدر يا مسبب الأسباب. يا كبير يا متكبر يا مسبب الأسباب. يا عالم يا حاكم يا مسبب الأسباب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين. يا ذا القوة المتين. صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم يا بارئ البريات وغافر الخطيات وعالم الخفيات المطلع على الضمائر والنيات. يا من أحاط بكل شيء علما ووسع كل شيء رحمة وقهر كل مخلوق عزة وحكما. اغفر لي ذنوبي واستر عيوبي وتجاوز عن سيئاتي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رازق المقلين رب المشرقين ورب المغربين. يا خير المعطين رب المشرقين ورب المغربين. يا ولي المؤمنين رب المشرقين ورب المغربين.
يا ذا القوة المتين رب المشرقين ورب المغربين يا راحم المساكين رب المشرقين ورب المغربين يا خير المسؤولين رب المشرقين ورب المغربين يا دليل المتحيرين رب المشرقين ورب المغربين يا غياث المستغيثين رب المشرقين ورب المغربين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبي الرب من المربوبين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الله رب العالمين حسبي من هو حسبي حسبي من لم يزل حسبي حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله لا ما شاء الناس ما شاء الله وإن كره الناس لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أن ترحمني بلا إله إلا أنت اللهم أنت الأول فلا شيء قبلك وأنت الظاهر فلا شيء فوقك وأنت الباطن فلا شيء دونك وأنت الآخر فلا شيء بعدك لا إله إلا الله آدم صفي الله لا إله إلا الله نوح نجي الله لا إله إلا الله موسى كليم الله لا إله إلا الله داود خليفة الله لا إله إلا الله عيسى روح الله لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله لا إله إلا الله إسماعيل ذبيح الله لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم
لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود. لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت. لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم. لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري. لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم. لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الأول القديم. لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر. لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان ربي الأعلى. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان الخالق المخلوق. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. لا إله إلا الله سبحان القادر الستار.
لا إله إلا الله سبحان السميع العليم. لا إله إلا الله سبحان الغني العظيم. لا إله إلا الله سبحان العلام السلام. لا إله إلا الله سبحان الملك النصير. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. يا عليم يا حليم يا كريم سبحان الظاهر الباطن. يا عزيز يا جبار يا متكبر سبحان الظاهر الباطن. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. يا خالق يا بارئ يا مصور سبحان الظاهر الباطن. يا ملك يا قدوس يا سلام سبحان الظاهر الباطن. يا فاصل يا واصل يا عادل سبحان الظاهر الباطن. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. يا ودود يا محمود يا معبود سبحان الظاهر الباطن. يا مجيب يا رقيب يا حسيب سبحان الظاهر الباطن. الله الله ربي الرحمن الرحيم لا أشرك به شيئا. الله الله ربي الرحمن الرحيم لا أشرك به شيئا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور الحمد لله الذي يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين رب اغفر رب اغفر رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه بسم الله بسم الله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم فسبحان الله فسبحان الله فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير لا حول ولا قوة إلا بالله
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. يا الله يا رحمن، يا الله يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم يا كريم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا سابغ النعم يا قاضي الحاجات، يا دافع النقم يا قاضي الحاجات، يا جامع الأمم يا قاضي الحاجات، يا شافي السقم يا قاضي الحاجات، يا بارئ النسم يا قاضي الحاجات، يا من علا فقهر يا قاضي الحاجات، يا من عبد فشكر يا قاضي الحاجات، يا من ملك فقدر يا قاضي الحاجات، يا من بطن فخبر يا قاضي الحاجات، يا من عصي فغفر يا قاضي الحاجات. إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. قل هو
قديم يا جليل يا جميل، يا مقيل يا منيل يا جليل يا جميل. قل هو الله أحد، يا حنان يا منان يا جليل يا جميل، يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل، يا هادي يا بادي يا جليل يا جميل. قل هو الله أحد، يا ظاهر يا باطن يا جليل يا جميل، يا قاضي يا عادل يا جليل يا جميل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته، سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب، سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي
وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بك أن أغتال من تحتي. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير.